أنت الذي لما رفعت إلى السماء قد سمت بك وتزينت لصراط. أنت الذي ناداه ربه لقربه مرحبا فحياه. صلى عليك الله يا علم الهدى، ما هبت النسائم وما لاحت على الأيك الحمائم. في ليلة دعوة تكريم الوالد الراحل الكريم يتواصل المدد والعطاء مع القرآن الكريم، وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. تلاوة قرآنية عطر مباركة فضيلة القطب القرآني القارئ الشيخ الحاج عيد محمد عبد العال شحاتة عضو نقابة القراء بمصر والقارئ بالإذاعات الخارجية والمقيم بقرية 3 بحر البقر. الله أسأل لسيدنا التوفيق والسداد، ولي ولحضراتكم حسن الاستماع. يتفضل مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن وكفى الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه
وكفى بالله حسيبا وكفى بالله حسيبا وكان الله بكل شيء عليما ما اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا وسبحوه بكرة وأصيلا يا والذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما وكان بالمؤمنين
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا يا وسراجا منيرا يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا وتوكل على الله
وكفى كل اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. عشنا صانعين خاشعين مع دقة الأداء وروعة التلاوة. فضيلة الكتب القرآنية القارئ الشيخ الحاج عيد محمد عبد العال شحاتة عضو نقابة القراء بمصر والقارئ بالإذاعات الخارجية المقيم بقرية 3 بحر البقر. كانت التلاوة تكريما للوالد الراحل الكريم والجد المربي الفاضل الحاج باز السيد الحصري عميد عائلتي الحصري والشعشع والذي يتقدم أبناءه الكرام وأشقاءه بأسمى آيات الشكر والتقدير والعرفان لكل من شاركنا العزاء. أشكر باسم حضراتكم الشركات العالمية والهندسة الصوتية أبناء المرحوم الحاج حسن درني بقرية 5 بحر البقر. شبكات الانترنت العالمية مهندس حسام بمركز مدينة القنطرة. فراشة لنار الحديثة تحت إدارة الحاج الشبراوي السيد وأخوته بقرية 15 بحر البقر. واجب الضيافة بفات أولاده بالصادق. أيها الجمع الكريم يسقون من رحيق مختوم خاتمه